قلنا لو تكون اسكن هالمقابر لو تكون وين ما وين. عيني سنوات جزاك الله خير. والثالث الدمام بدو اروح له. وين ما وين صحيت يا اهل المحنة وين ما وين صحيت يا اهل وين ما وين. قلة تهمل العين تهمل العين كل مغرب عليكم تهملي العين. قل وين هني وين هني